حطينا شويه توابل، ملح وفلفل وكمون وكزبره مم. بس. كل الكور دي سبايسي طبعا، مش تبقى سبايسي. الفلفل بيديها سبايسي شويه. فهي خدت ملح وفلفل او فلح وململ وكمون وكزبره. اتكورت كلها، ولا قليناها ولا شويناها ولا سلقناها كده يعني. مكوره كده كده بالايدك في شويه ميه كده وتكورها. لكن في لكن في الكفته الجملي بتحط ايدك في شويه زيت. دي بقى اتعملت بطريقه لذيذه، ودي اتعملت على البخار. ازاي؟ دي معموله بالطهي الغير مباشر. بنجيب زي زمان كده، لما فاكر انت زمان طبعا ما كنت انت تخين. أيوة. مش كنت بتاكل محشي؟ ايوه طبعا. المحشي لو بيت باكل لحد دلوقتي على فكرة. نعمل ايه؟ ما كناش بقى بنسخنه في طاسه، كنا بنجيب حله فيها ميه زي هنا، ونحط المصفى بتاعت زمان ونرص المحشي ونغطيه. فكان يبقى تسخين غير مباشر، الميه السخنه تغلي تطلع البخار تسخن المحشي. لان لو سخنته في طاسه ايه هيلدع كده ويبقى مش حلو. فاحنا عملنا كده، جبنا طاسه او حله، حطينا فيها شويه ميه على النار، بدات تغلي. جبنا بقى احنا المصفى اللي هي المخرمه، حطيناها، وجبنا الكفته دي رصيناها فيها، ورحنا مغطينها وسيبناها تستوي على البخار. لو كان فيها نسبة فات ولو حتى ضئيل هتنزل من الخرام بتاعة المصفى وتدي ريحة حلوة جدا. وده طهي يعتبر صحي جدا جدا. حلو قوي الطريقة دي. يبقى احنا الحاجة كمان اللذيذة قوي ان احنا انت عارف ان الكوارع وعارف ان لحمة الراس دي كلها بتجيب زلال، ممنوعة اساسا. الجاتس دي والحاجات دي ممنوعة. لكن بقى الصبيط او الكاليماري هو الغضروفي الوحيد المصرح بيه في الفود اند بيفرج او في الاغذيه والمشروبات، لانه ما بيجيبش زلال. فطبعا الكفته دي هتبقى جميله جدا، ولو دقتها لازم تسقف لي. طب هاخد واحده صغيره. الشاهد لا اقول بسم الله الرحمن الرحيم. موسي خاف خد بالك بقى، هي معموله بالسكين. حراقه قوي. ايه ده؟ ايوه بالظبط. يا ايمن بتعمل فيها مقلب. لا بس حلو. اهلا بيكم في رجيمك على هواك. حلقه النهارده هتهم ناس كتير قوي. الناس اللي بتشخر وهي نايمه، الناس اللي عندها ضيقه نفس، الناس اللي بتنهج من اقل مجهود بسبب زياده الوزن. ليه لما الوزن بيزيد بنشخر واحنا نايمين؟ ليه لما الوزن بيزيد بننهج؟ ليه لما الوزن بيزيد مجهودنا بيقل؟ ده اللي هنعرفه في رجيمك على هواك النهارده. هرد على استفساراتكم واسئلتكم من خلال التليفون اللي هيكون موجود معانا على الشاشه طول الحلقه. السمنه والنفس والشخير اثناء النوم وخنقه النفس اللي بتيجي وضيقه النفس نتيجه زياده الوزن. مواضيع كتير قوي بتهم الناس اللي عندها زياده وزن وعندها سمنه، خصوصا سمنه في منطقه البطن. هل في علاقه وطيده بين زياده الوزن او السمنه والامراض الصدريه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هو اولا طبعا في علاقه وطيده تماما، انما جزء منها فسيولوجي يعني طبيعي، وجزء منها باثولوجي او مرضي. لو نبدا بالجزء الطبيعي، الوزن بتاع الانسان المفروض ان هو يتناسب مع طوله ويتناسب مع سنه ويتناسب مع الجنس اذا كان راجل او ست.
وربنا خلق الحقيقه الجهاز التنفسي اذا خدناه بحكم التخصص على انه يتوائم مع هذه المتغيرات. يعني واحد زي حالاتي كده، يعني ما افتكرش ان انا وزني زياده، يمكن فيه يمكن نقص شويه. لو روحت انا البيت مثلا ومعايا 2 كيلو تفاح بالذات واحمر. بتحب حضرتك بتحب التفاح الاحمر؟ الاحمر عشان على الاقل علاقته بالاهلي. على فكره الاستاذ دكتور سعيد سالم من كبار مشجعي النادي الاهلي، وكان عضو مجلس اداره النادي الاهلي تمام لسنين طويله، اه واقدم مشجع للنادي الاهلي. الله وبيحب الكوره جدا يعني. الله يخليك. دول هيمثلوا زياده في وزني بالمعتاد. انا حوالي 66 كيلو ومتناسب مع الطول والجنس والعمر، لكن اي زياده في هذا مش هقدر اطلع السلم للبيت، هيبقى فيها نهجان، وده اول مظاهر زياده الوزن. خصوصا اذا كانت زياده الوزن فيها جزئين. جزء من الدهون الزياده اللي بتبقى موجوده في جسم الانسان، وحضرتك اشرت في المقدمه الى ان الجزء الاساسي اللي عاكسنا في الجهاز التنفسي هو الجزء بتاع البطن، الدهون في البطن. او يصح انه يكون شخص رياضي وعنده زياده في كميه العضلات من تضخم العضلات نتيجه الممارسه والاداء الرياضي. ده مش هيعتبر مرضي، لكن اللي بيبقى سببه الدهون حاجه من اتنين: يا نفس وراثي وده التكوين بتاع جسمه، والده كده والدته كده، او واخدها كتكوين من العيله، او يبقى مرضي وده اللي هيبقى المشكله. المساله بتتحسب بقى، وربنا بقول خلقها لنا متناسبه بحيث ان ما يحصلش ابدا اي نهجان لو احنا في حدود الطبيعي. لو زادت في حدود 20 الى 22% عن الطبيعي تبدا الاعراض. نعرف ازاي انها زادت عن 22%؟ هو يعني لو ناخدها بالتقريب كده هنلاقي ان هيبقى الطول ناقص 100. ده انت يعني حضرتك بتتكلم على الوزن. انا فاكر على حضرتك بتتكلم عن النهجان لو زاد عن النسبه النهجان الوضع الطبيعي بتاع حوالي 16 مره في الدقيقه في التنفس. لو يزيد لحد 20 مقبول، 22 مقبول، انما اكتر من كده هتبدا تظهر الاعراض والواحد يلاقي نفسه مكروش ومتضايق. العضلات المسؤوله عن التنفس والنفس بطريقه مبسطه وسهله كده عشان ايه الناس اللي بيتفرجوا علينا يبقوا فاهمين ازاي الانسان بيتنفس. اولا الجهاز التنفسي تحت سيطره مركزيه من المخ. له مركز للتنفس موجود في المخ اللي هو مسؤول عن الشهيق بمعنى دخول الهواء المحمل بالاكسجين الى الجهاز التنفسي. في جزء علوي يشمل الانف والحلق، وبعدين الجهاز التنفسي السفلي اللي هيتكون من القصبة الهوائية، الشعب الهوائية، وبعدين حواصلات الرئتين. ده يبقى الجزء تحت السيطرة الأساسية بتاعت الجهاز العصبي. الجزء الثاني بقى الخارجي اللي هو يتمثل في القفص الصدري والعضلات اللي موجودة خارج القفص الصدري، والحجاب الحاجز اللي هو بيفصله بينه وبين البطن. دول لما عندنا العضلات بتاعت الصدر عضلات قوية جدا، ولما الواحد بيعمل شهيق بيبقى طبعا اولا من مناخيره، ده جزء صحي. ثانيا بتتقلص العضلات اللي في الصدر في جدار الصدر، وبالتالي ينزل الحجاب الحاجز كمان، يقوم يتسع السعه بتاعه الجهاز التنفسي. هنا الجهاز الضغط في بتاع الجو صفر، اللي هو 760 مللي زيبق، ده صفر بالنسبه لنا. يبقى احنا عندنا لازم يبقى في فتره الشهيق سلبي، انك انت تشفط لجوه، وبعدين في فتره الزفير يبدا يبقى ايجابي. طيب نتخرج لبره. ليه بقى زياده الوزن او السمنه بتعيق العمليه بتاعت او ديناميكيه التنفس دي؟ الجزء الاولاني فيها بيبقى بنسميه تحديدي، بحيث يبقى ريستريكتيف، بمعنى ان العضلات ما بتبقاش قويه بالدرجه الكافيه بحيث انها تفتح الشعب الهوائيه نتيجه فتح الجهاز الجدار الصدري، او تنزيل الحجاب الحاجز عشان يسمح للهواء بدخوله. النوع الثاني يبقى اوبستراكتيف، يعني في انسداد نتيجه الدهون. لا، الدهون هتيجي اكتر في الجزء التحديدي اللي هو هيبقى فيه شحم كتير على جهازه التنفسي، يعني الشحم على على القفص الصدري حوالين العضلات. تمام. بيعيق ان العضله تفتح القفص الصدري بالكامل. لو احنا عملنا اشعه
هنلاقي ان القفص الصدري له حجم ده ما بيزيدش لانه ثابت، لان في ضلوع محدداه. اللي بيزود بقى في الوزن هنا بيبقى الدهون اللي محطوطه كشحوم على جدار الصدر. طبعا ده لو راجل رياضي وعنده دي عضلات هتبقى احسن، يبقى المساله مش ما فيهاش عبء على الجهاز التنفسي. لكن لما تبقى شحوم هو ده الجزء المرضي اللي بيعيق الحركه. زائد بقى قلنا الشحوم برضو اللي في البطن، في الجدار بتاع البطن او داخل البطن، هتعوق برضو الحجاب الحاجز انه ينزل عشان يوسع الكباسيتي والقدره التنفسيه بتاعت الجهاز التنفسي. فكميه الهواء بتبقى اقل، فكميه الهواء تبقى داخله اقل ويبقى يتعب من اقل مجهود. بالظبط كده. اما يجي بقى يطلع، هو بيطلعها بس يعني بطريقه سلبيه. لكن لو هو عنده شحم هيبقى في اعاقه من انه يطلع الطريقه السلبيه ديت، وعاوز يعمل جهد اكبر علشان يعمله. واحنا بنقول لو عملنا اشعه على الصدر هنلاقي ان قفص الصدر محدود، وكل الواحد كل بقيه الحجم ده كلها شحوم حواليها ملهاش يعني لازمه من ناحيه التنفس، لكن معوقه له. ليه بقى الانسان بيشخر لما يكون عنده وزن زياده؟ ده بقى الجزء الاوبستراكتيف بقى اللي هو فيه سده. والسده تبدا من اول المناخير لو عنده لحميه في مناخيره، او احنا بنتكلم عن الشخص اللي عنده زياده وزن او سمنه. معظمهم بيشخروا هم نايمين. بالظبط كده. هتبقى الجزء بقى بتاعت الشحوم هيبقى اللي موجود في منطقه الرقبه، والرقبه ديت بتضغط على القصبه الهوائيه. صحيح القصبه الهوائيه فيها غضاريف، لكن هذه الغضاريف مش كامله بحيث انها تحميها. لازم يبقى فيها نقص شويه، خصوصا وراها المريء ده هيدخل منه اكل، والاكل هيبقى فيه حاجات سوليد يعني حاجات ناشفه، فما تقدرش تبقى القصبه الهوائيه مقفوله فبتفتح. لما يجي الشحوم هتبقى محيطه بيها، خصوصا مع الشخص الجشع شويه واللي بياكل كتير اللي بياكل كتير هتلاقي ان الحركه بتاعت القصبه الهوائيه محدوده بالشحوم اللي حواليها، ويبقى ده يعمل نوع من السده الرئويه. بعد كده دي هتتزايد وتتفاقم اكتر وتمتد الى الشعب الهوائيه وبعدين الى الحواصلات. صحيح ما فيش شحوم في الحواصلات، ما فيش عضلات فيها، لكن زي ما تكون السكه مسدوده في شارع التحرير ما حدش هيقدر يوصل لحد ميدان التحرير، لان الطريق المسالك والقصبه الهوائيه والشعب الهوائيه بيبقى فيها هذه السكه. يعني الشخير بيبقى نتيجه وجود دهون كتير حواليه. الشخير بقى كصوت بقى، كصوت نتكلم منه كصوت. ده تبع الجهاز التنفسي العلوي اللي بيبقى عندنا احنا في حاجه اسمها اللهاه او لسان المزمار. ديت مفروض ان في فتره البلع بتسد الجزء بتاع القصبه الهوائيه عشان ما ينزلش الاكل نحو القصبه الهوائيه ويستمر في المريء يدخل. دي لو تبقى طويله شويه هتسد القصبه الهوائيه سد يبقى اكتر من اللازم. هو ده اللي بيحصل في الحالات اللي بتسمى شخير، واي حاجه يحصل فيها سده لازم تعمل صوت. السده نتيجه ايه في جوه في الحته دي؟ الشحوم دي اللي حوالين القصبه. وبعدين اذا كانت تعمل صوت الشخير هتبقى نتيجه زياده في طول وحجم اللهاه. برضه صح تكون شحوم، هي فيها جزء عضلي لكن فيها في التكوين فيها برضه شحوم. لو ديت اكتر من اللازم هي المفروض تسد يا دوبك اثناء عمليه البلع وتفتح تاني عشان التنفس يستمر. لكن الشحوم بتخليها تبقى كبيره، والريزيلينس بتاعها، المرونه بتاعتها، الليونه بتاعتها ما تبقاش واضحه وكامله، فبالتالي تقدر تقفل القصبه الهوائيه ويحس العيان بالنهجان. عشان كده وهو نايم اكتر. ليه؟ لانها هي في الوضع راقدا بتبقى مدلدله. عشان كده بعضهم بيفكر في ان في مثل هذه الاحوال لو يعمل عمليه ويأثر او يعمل يعني تيلورينج. دي اللي بيسموها سليبنج ابنيا ولا حاجه ثانيه غير سليب ابنيا؟ توصل لانه يوقف التنفس. يوقف التنفس لمده تزيد عن 10 ثواني. برضه دي نتيجه نفس الموضوع. ممكن نفس الموضوع ده، وممكن مرض السده الرئويه نفسه بقى. لكن اللي يهمنا في الجزء بتاع السمنه وزياده الوزن هو الشحوم اللي موجوده فيها وكبر حجمها نتيجه الشحوم، مش نتيجه حاجه في الجهاز التنفسي السفلي. يبقى اذا هيصدر صوت زي اي حاجه بتبقى فيها اوبستراكشن، هيصدر صوت. الصوت ده كل ما كان لفوق كل ما كان الشخير اكتر.
عشان كده بنقول ان لو الانسان قدر انه ينقص 10% من وزنه ممكن ما يلاقيش الاصوات دي، طبعا بيتحسن. الجزء الاساسي في علاج مثل هذه الحالات هو نقص الوزن. والنقص الوزن هيبقى له طبعا جزئين، بتاع العلاج الطبيعي والتمرينات التنفسيه والاكل، زي بعض الرياضات بقى. التمرينات مش بس تبقى تنفسيه، حتى يمكن المشي لوحده بحيث انه يحرق الاكل الكتير الزياده اللي بيعمله ويخليه يبقى مستريح. وهيبقى ده كمان مش بس هيريح صدره ولا الشخير بس بتاعه، ده هيبقى كان عبء على جهازه الدوري، على القلب، على مفاصله، على ظهره، على ركبه. فاذا في هذه الحاله انقاص الوزن وتنظيم الاكل وزياده النشاط الحركي، ايوه، والتمرينات التنفسيه بالنسبه لنا تنظم حياه الفرد وتخليه يحافظ على رشاقته وصحته. تمام. وبعض التدخلات الجراحيه دي يعني دي مرحله سابقه لو هو اهمل ووزنه زاد اكتر من كده. بالظبط كده. وبرضه لازم اقول انها مش مضمونه، مش نقدر نقول ما هياش حتى نتائجها ممتازه ولا كافيه. يعني خليها بيدي لا بيد عام. بالظبط. ان انا احافظ اكلي وشربي، احافظ انا عليه. ونشاطي ونشاط الحركه، بحيث اعمل الحاجه مختارا بدل ما اعملها مضطرا. لا للنقنقه. يعني ايه نقنقه؟ ويعني ايه رمرمه؟ النقنقه والرمرمه كلمه واحده، اللي هي الناس اللي بتاكل وسط الوجبات. اكتر سبب بيزود الوزن عند الناس كلها ان انا بعد ما اكل اقعد انقنق او اقعد اكل تاني، اللي هو السناكينج باللغه الانجليزيه. زياده الوزن مرتبطه ارتباط وثيق بما تستهلكه ما بين الوجبات. الانسان لما يجوع بياكل ال3 وجبات، الفطار والغداء والعشاء، وده احساس طبيعي غريزي موجود في كل الكائنات الحيه. لما بيجوع، الجوع ده احساس او طلب طاقه، الجسم بيطلب طاقه فبيدي احساس بجوع، الانسان بيحس بجوع بياكل وبالتالي بياخد الطاقه اللي هو محتاجها. النقنقه بقى اللي بين الوجبات هي اللي بتزود الوزن. فاحنا من خلال برنامجنا بنقول لا للنقنقه. حد فيكم فكر قبل ما يروح عزومه انه ياكل قبل ما يروح العزومه؟ دي فكره كويسه قوي للناس اللي هي عامله رجيم او عايزه تحافظ على وزنها وخايفه ان هي تتحرج في العزومات او في المناسبات. اعمل ايه قبل ما تروح العزومه؟ البس وجهز نفسك وكل حاجه. ممكن تاخد ثمره فاكهه او 2 ثمره فاكهه قبل ما تروح العزومه، بس تسيبش نفسك جعان جدا. اولا هتستفيد بحاجتين، انك مش هتاكل كتير، ثانيا شكلك هيبقى حلو جدا وانت قاعد تاكل كده، وشيك قوي لما يكون اكلك قليل وما بتستهلكش كميات اكل كتيره عند الناس اللي عازمينك او في المناسبه اللي انت رايحها. اكتر حاجه بتبوظ اي برنامج غذائي او بتخلي الانسان وزنه ما ينزلش، انه كل يوم او كل نص ساعه او كل ساعتين يقف على الميزان الظهر والصبح وبالليل. احنا بنقول لما تيجي تعمل ريجيم او لما تيجي تعمل برنامج لانقاص وزنك، اوزن نفسك في بدايه البرنامج وفي نهايه البرنامج. مش كل شويه تقف على الميزان، لان الجسم مش هينزل بعد ساعه او بعد ساعتين او بعد 3. الجسم هينزل بعد اسبوع او بعد 5 ايام، بعد ما يستهلك كميه الطاقه اللي انت محددها له او اللي انت حسب البرنامج اللي انت ماشي عليه. فعشان كده بنقول ان المفروض لما الانسان يجي يعمل برنامج غذائي يوزن نفسه في بدايه البرنامج ونهايه البرنامج، وما يقفش على الميزان كل يوم. يقف على الميزان كل يوم لما يثبت وزنه ويحافظ على وزنه. احنا عارفين ان انت قصتك مع العندليب ارتبطت بمشوار طويل في الرجيم بالعذاب. بصراحة يعني كان عذاب جامد جدا، لأن الدور ما كانش سهل، وكان مفروض ان انا يعني ابقى قد المسؤولية في مسلسل عندليب. فعملت انا رجيم جامد جدا، ابتديت انزل اجري وابتديت امشي على نظام غذائي معين، فالحمد لله لغايه لما ربنا كرمني. ممكن اعرف وزنك كان قد ايه قبل ما تعمل رجيم؟ مش عارف، مش فاكر وزني كان قد ايه، بس انا يعني العضلات، انا نزلت عضلات اكتر من انا نزلت يعني دهون او لحم وكده، لان انا كنت بلعب جيم جامد جدا، فما كنتش تخين يعني مليان، لا، بس هو كان عضلات وعرض اكتر حاجه. فعبد الحليم كان رفيع ونحيف. ووصلت بقى لكام ساعه المسلسل عشان تبقى كده؟ وصلت ساعه المسلسل في حدود 49 كيلو 50 كيلو. انت بعد ما خلصت المسلسل الجميل اللي انت عملته ده، رجعت تاكل تاني زي الاول ولا؟
رجعت يعني في الاول طبعا رجعت اكل جامد جدا عشان عايز اغير من شكلي. بعد كده ابتديت اظبط الاكل، يعني قعدت شهر ونص كده اكل. بعد كده ابتديت اظبط الاكل واعمل نظام غذائي معين. انا حتى طول عمري مع نفسي ما بسيبش نفسي للاكل، يعني رياضه، واول ما الاقي نفسي تخنت او اي حاجه برجع اظبط نفسي تاني. شادي، ممكن تقول لنا نصيحة للناس من خلال التجربة الطويلة اللي انت مريت فيها دي بالرجيم؟ والله اقول للناس ان انا الرجيم اللي عملته ده كان قاسي جدا، وبلاش تعملوا زيي، لان انا كان في هدف قدامي كنت عايز اعمله. فاحنا يعني لو انتوا عايزين تعملوا رجيم بجد لازم تتابعوا مع دكتور ويبقى رجيم صحي، لان لو اتعمل رجيم بغباء ممكن يؤدي للموت او بعد الشر يعني. فلازم تمشوا على نظام معين ونظام صحي. دي نصيحتي ليكم بصراحة. أنا الهوى هوايا، ندخل كتب الحكاوي واروي سنيني بغناوي، ندخل كتب الحكاوي واروي سنيني بغناوي، واعمل طبيب مداوي واشيل حبي دواوي. حكايتي مع الرجيم ورحلة بحث عن الرشاقة بطلتها النهاردة شفناها على الميزان وهي بتتوزن، نريمان عبد الله، اللي لقينا وزنها 62 كيلو. وقصة البحث عن الرشاقة يعني أو رحلة البحث عن الرشاقة رحلة مش سهلة، رحلة ليها أدوات، ويعني زي ما بنسافر وبنجهز شنطنا وبنجهز حاجتنا وبنجهز لبسنا وبنجهز مصاريفنا عشان نبدأ نسافر ونتفسح ونستمتع بالرحلة. دي رحلة برضو رحلة ممتعة، بس رحلة لينا احنا، رحلة ممتعة داخليا لينا احنا. الرحلة بتاعت البحث عن الرشاقة بتتطلب أول حاجة اتخاذ القرار. امتى اخد القرار عشان أنزل وزني؟ الإرادة، العزيمة، تغيير نمط الحياة من تناول الغذاء الصحي لزيادة النشاط الحركي. تعالوا نشوف قصة النهاردة وحكايتي مع الرجيم اللي هنبدأها مع نريمان عبد الله، ونسألها ونحاورها ونشوف هي عملت ايه عشان تقدر توصل او قطعت ال 32 كيلو او ال 34 كيلو دولت، قطعتهم في مسافة قد ايه. نريمان، انت قررتي تجهزي ادوات الرحلة اللي احنا قلناها، تاخدي القرار يعني امتى خدت القرار؟ لما وصلت 96 كيلو. لما وصلت 96 كيلو. وصلتيهم ازاي او وصلت ل 96 كيلو ازاي؟ يعني فجأة؟ لا، الحمل والإهمال بقى. يعني مع الوقت مع الوقت زادوا في قد ايه؟ شهور. لا يعني زدتي في يعني بعد انت كان الولادة وزنك لا قبل الولاده، قبل ما تتجوزي وانت بنتي كان وزنك قد ايه؟ حاجة و60 65. 65 كيلو. اتجوزتي 65 كيلو، خلفتي ورا بعض كام مره؟ اتنين. خدت كام سنه يعني من اول من ساعه ما حملتي اول مره لحد ما وزنك وصل ل 96 كيلو؟ دي تقريبا 8 سنين. يعني رحله زياده الوزن خدت 8 سنين. من 62 كيلو ل 96 كيلو. اوكي؟ احساسك بقى في الرحله هنعتبر ان هي دي الرحله الشاقه فعلا، ورحله البحث عن الرشاقه هي رحله المتعه اللي انت بتدوري على حاجه انت حباها، صح ولا غلط؟ طبعا. طب الرحله الشاقه دي كانت بتسبب لك مشاكل شكلها ايه، او كنت بتبقي متضايقه منها ازاي؟ يعني اروح محلات ما فيش مقاسي، اجي زعلانه، ما تقعدي تعيطي؟ اقعد اعيط لما تلاقيش مقاسي، اوقات اكل اكتر، وترفعي في المقاس، يعني كل سنه ترفعي في المقاس، ما الزياده الكآبه بتزيد. طب كنت بتلبسي مقاس كام؟ ايه في الصور اللي احنا شايفينها 48 دلوقتي مقاسك كام؟ دلوقتي 38 36. كويس قوي.
طيب عملت ايه بقى لما قررت انك خلاص تفوقي وتطلعي من السجن بتاع الدهون او قفص الدهن اللي كان محاوطك؟ ايوه، قررت تعملي ايه؟ قررت انظم اكلي والعب رياضه. مم. اول حاجه الاراده، اراده. يعني لازم انزل وزن. اه وبعدين نظمت اكلي، بقيت امشي، ما اكلش مثلا اشوف الاكل اعتبر نفسي اللي اكلته اللي فيه دسم ودهون. ما كنتيش بتحسي بحالات يأس كده لما تلاقي نفسك ما تبص بنزل. في المرايه وكده تقولي يا انا امتى هرجع تاني كده؟ فعلا. كنت ما هي بتعملي أصعب. كنت النزول. اصعب، كنت تاكلي اكتر صح؟ أكتر. تقولي ده لسه ده 30 34 كيلو ولا 35 كيلو فعلا. دول كتير قوي. فعلا. طب انا هقول لك على حاجه، اقول للساده المشاهدين بيتفرجوا علينا على حاجه، بدل ما اقول ال 35 كيلو دول كتير، اقسم ال 35 لمجموعه اوزان، يعني صح. اقول مثلا انا مثلا عايز خلال شهر انزل 5 كيلو، فعلا. بس بعد الناس يقول لك ايه عايز انزل 35 كيلو في خلال 3 اشهر، عمره ما صعب. بينزل، بيتخن صعب. اكتر. فعلا. صح؟ صعب. صعب. لكن لما اقول انا هنزل 5 كيلو في شهر هقدر. فعلا. لو نزلت 4 كيلو يبقى انا حققت ال 90% من اللي انا عايزه. بتبقى سعيد، عاوز توصل اكتر، توصل بالظبط لل كده، والشهر اللي 80، بعده اقول 5 كيلو توصل وهكذا. لل 70، تبقى سعيد اكتر. نزلت بقى ال 35 كيلو او ال 34 كيلو دول في قد ايه؟ في 4-5 شهور. 4-5 شهور. آه. يعني هنقول 5 شهور. 5 يعني شهور. متوسط 6 كيلو في الشهر. اه. في بعض الاحيان تبص تلاقي وانت بتعملي رجيم ناس تقول لك ايه ده انت وشك اتصفط، ده انت فعلا. عجزتي، ده انت وشك اصفر، يا بنتي ده انت هتموتي، ده انت بقيتي شكل الميتين. ايوه صح. كنت بتعملي ايه؟ كنت بتتضايقي من الكلام ده؟ بتضايق بس للحظه. للحظات. وبعديه مع الوزن زياده بيكبر في السن. الوزن زياده بيكبر. فعلا. ما هو باين في الصوره انك انت شكلك اكبر رغم ان الصوره دي قديمه. يعني زمان وانا تخينه يقولوا يا مدام، دلوقتي يقولوا يا انسه. ففي ما هم في الاستوديو هنا كلهم عمالين يقول لك اتفضلي يا انسه عشان التصوير كده. في فرق وانت عندك جامد. بنتين كبار. بنت وولد. بنت وولد كبار مش صغيرين. بنت 10 سنين وولد 3 سنين. بيقولوا من اكل او من تذوق عرف، وانت فعلا. دقت طعم الرشاقه. عرفت ايه بقى بعد ما بقيتي رشيقه كده؟ عرفت مش ممكن اتخن تاني. لا يمكن. لا يمكن. حتى لو جابوا لك احلى انواع الاكل اللي في ولا الدنيا ولا مفيش لا. حاجه بتغريكي؟ لا مفيش. يعني مفيش حاجه مثلا يعني مثلا حاجه حلوه كده او اكله لذيذه كده تغريكي كل ما انا شويه؟ هتعذب بعدها. اه هوصل تاني لا. ابص لصوري ارجع، ما مش ممكن. انت حابه شكلك كده؟ ما يعني عايزه توصلي لاقل من كده ولا كده كويس؟ لا انا كده ثابته، يعني ممكن انزل اقل، يعني اوصل 59 كده. بوصل، انا كنت وصلت 59 بس طلعتهم تاني كده. انت بقالك تقريبا فتره وزنك ثابت. حافظتي على نزول على الثبات ده ازاي؟ بالرياضه. اكل سمك متوازن. سمك؟ اشمعنى سمك؟ اكل متوازن اصلا. اكل يعني مش لازم خضار. سمك، يعني ممكن يعني تاكلي اكل كل حاجة. متوازن. ما بتاكليش حلويات خالص؟ اوقات في يوم فري. بتاكلي اللي انا عاوزاه باكله. يعني وبتاكلي برضو رز بكميات 3 بسيطه، معالق يعني بتاكلي مكرونة. بكميات بسيطه نسبة معتاده. وتناسب. يعني انت غيرتي اسلوبك في الاكل فعلا. وزودتي نشاطك الحركه. فعلا. وابتديتي ما تاكليش بين الوجبات وما تاكليش غير اللي ده اهم ما حاجه بتاكليش. الوقت. انا عندي الوقت اهم حاجه للاكل. الوقت. والشرب، كل حاجه بالوقت. يعني بعد الساعه 8 مفيش اكل. اشمعنى؟ دي طبيعي معلومه للمعده، لان المعده هي المعلومه عموما، يعني المعلومه مش صحيحه قوي ان انا ما اكلش بعد الساعه 8. انا ممكن اكل، ممكن ناكل يعني فاكهه صور. ممكن تاكلي، لا ممكن تاكلي تتعشي خفيف، سلطه. بس مهم جدا انك تفطري وتتغدي وتتعشي. فعلا. بس افضل بعد الساعه 8، يعني لو همشي ممكن اتعشى. بعد العشاء. لكن لا اصل انت عارفه احنا في مجتمع شرقي، يعني ساعات بتتعرضي انك تخرجي مع جوزك مثلا او عزومات عند قرايبك تعزميهم على عشاء وكده، فحته الساعه 8 ديت والساعه 5 المقوله اللي بتتقال ان الاكل بعد الساعه 5 او الساعه 8 دي مقوله مش صحيحه. لان هي بتعتمد انا هاكل ايه في الوقت دوت. هي نوعيه الاكل اللي باكلها في اي وقت هي اللي بتحدد مقاسات جسمي وبتحدد وزني شكله. النهارده بقى اعطيني حريتي فاطلق يدي. رجيمك هيبقى على هواك بجد يا ايمن. ده اللي انا عايزه. ده اللي انت عايزه. انا بحاول اقنع فيك، بحاول اغريك. بص بقى يا ايمن، الصبح عندك اختيارات كتير قوي، براحتك بقى. يا جبنه قريش باي كميه، يا زبادي باي كميه، يا فول باي كميه، يا بيض باي كميه. زبادي بقى بالعسل وكده وبتاع. لا بعسل يا ايمن بقى، انت هتورينا دلوقتي الزبادي بيبقى طعمه حلو ازاي. يبقى زبادي او فول او بيض او جبنه قريش باي كميات، ومعاهم سلطه خضراء باي كميات.
حلو الفطار كده. كويس جدا. سلطه خضراء ممكن تتقطع وممكن تبقى صحيحه. في شاي بلبن ولا حاجه ولا؟ شاي بلبن ممكن بعد ما تخلص طب الأكل. انا في بقى حاجه هتجن منها إيه؟ بقالي كذا حلقه. ايه؟ انا كل ما اقول حساء تقول لي قول شوربه. اه انت بقى عمال تقول لي قيرتين لبن، قيرتين ايه يعني؟ رحت قيرتين يعني غير ربع فنجان، ربع أنا ما فنجان، أعرفش. قيراطين، قيراطين، ده قيراطين. قيراطين كده، قيراطين كده قيرتين، ده قيراط وده قيراط، يبقى كده قيراطين. كده قيرتين، آه، كده فهمت. يبقى قلنا الفطار عندنا اختيارات، يا اما بيض باي كميه، يا اما فول باي كميه، يا اما زبادي باي كميه، يا اما جبنه قريش باي كميه، ومعاهم خضار، سلطه، خضار طازج مثلا او سلطه باي كميه.